السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. وجزاء ربي سبحانه وتعالى بالشكر ودعوة المظلوم، ودعوة المظلوم. يا طيب لوح، الزمن والآفات سوف تقضي عليكم، لقد الزمن ولا مفر لكم. هذه هدية للشعب الجزائري ولكل الشعب الجزائري، أغنية طار ميسوم عمره لا زغرت. يا مبروك علينا، واللي المسجونين اللي راهم في باطل ربي، اللي راهم في السجون، واللي دخلتهم، واللي وعطيت اوامر للقضاة.